أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاء، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل شيطان رجيم ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفار، يا غفور يا غفار، يا أحكم الحاكمين، يا راحم المساكين، يا ذا القوة المتين، يا